بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. والله الذي لا إله إلا هو. الملك القدوس السلام
سبحان الله عما يشركون. سبحان الله ما شاء الله بارك الله في صوتك. والله الخالق البارئ المصور والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمنت بالله صدق الله